البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. المهم اليوم راني برا من الدار، راني خارجه البنات ان شاء الله. غادي نبدا في التغيير ديال البيت ديالي. كل مره نبدا بحاجه. اول حاجه غنبدا بها هي البالكون اللي بزاف اقترحتوا عليا انني ندير فيه موكيت وندير فيه غريسات. المهم اليوم غنخرج ان شاء الله باش نشري الموكيت ونشري داكشي اللي خاصني ونرجعوا للدار ونجهزوا البالكون ديالنا. بقاو معايا في الفيديو ما تفلتوا حتى دقيقه. وانا رجعت للدار، المهم خديت كاع داكشي اللي خاصني، الغزالات ديالي غادي نشاركو معكم وان شاء الله. والله الا راني فرحانه بزاف بزاف بزاف. انا كيعجبني الحال فاش كنشري الحاجه للدار. اول حاجه دخلت للكوزينه نستف المعانات ديالي في بلاصتهم باش البنات نخفف عليا الشغل وننظم ننظم وقتي. غادي بعدا نحيد داك المعانات، نرد كل حاجه في بلاصتها. داك الشبيكات رونوا لي داك المعالق راني كنستفهم. صافي ومباشره غادي نستف المعانات وندوز نرد الغدا يطيب، حيت اليوم الجمعه كي كتعرفوا كسكسو. غادي ندير كسكسو، راكم عارفين بحرا باش يوجد لي. راويه البنات ما ديتهاش الشقرام حيت مريضه. صبحات لي مريضه بزاف هاد الصباح وفي الليل ما نعستليش مع السخانه والرواح. والله الا بت مقابله مسكينه، الله يشافيها لي يا ربي. وداكشي باش ما بغيتش قلت بلا ما نديها للقرايه خليها ترتاح هاد النهار هذا. واصلا راه ملاقيه السبت والحد. بعد بحرا باش تبرا مزيان وتدخل نهار اثنين ان شاء الله تدخل مزيانه. هادشي اللي كاينه الحبيبات ديالي. وغادي نرد كيف قلت لكم جبت البرمه ديالي، كنرد المعينات كل حاجه كنردها في بليصه ديالها. ايوا كيف قلت لكم يا البنات، عرفتوا داك راني قلت لكم في بدايه الفيديو الموكيت انا رقصت به الغازون البنات. عرفتوا ما خليت فين ما قلبت عليه هو غير حدا ماما. المهم خديته وخديت الطبيله. المهم انتم هيا في الفيديو غتشوفوا كلشي الغزالات ديالي. اول حاجه غادي ندير كيف قلت لكم الكسكسو باش يطيب، غنديرو باللحيمه. المهم هنا البصيله راه كنديرها مشنفه، راني فايتي مشاركه معكم الطريقه ديالي ديال الكسكسو. وغنعاود نشاركها بالنسبه للناس الجداد اللي عاد كتشوفوا القناه ديالي. مرحبا بكم والف مرحبا. المهم درت هنا كويس الماء باش العطريه كتثبت على اللحم. درت هنايا شويه ديال سكينجبير، شويه ديال الخرقوم، شويه ديال الابزار وزويته نباتيه. غادي نخلطهم مزيان ونديرهم فوق العافيه باش يتشحروا. حتى كتشحروا عاد كنقدر اللحم ديالي وغادي نخليه يطيب على خاطرو ونضيف له عاد الخضره. دابا غادي ندوز باش ندير الطعام. الطريقه ديالي ديال الطعام راه بزاف المبتدئات اللي جربوها وصدقات معاهم ناجحه بزاف. كندير في الاول شويه ديال الزويته نباتيه، ومن موراها البنات كنربح واحد التصفيره. كندير الماء طايب غليان وكنخليه البنات حتى كيشرب كنربح. ودابا مباشره غندوز للصاله باش نجمعها، باش ملي نمشي البنات للبالكون يكون عندي الغدا كيطيب. دار مجموعه غادي غنصايب. المهم داكشي اللي خاصني نصايبو في البالكون. يعني غنكون الوقت ديالي راسي مرتاح، ماشي مخليه الدار مرونه ونمشي نبدا بالبالكون والاول وعاد نرجع. المهم هنايا بديت كنجمع البنات. راهي راكم عارفين مسكينه معاها بقات في الدار وبقات كتجبد اللوحه وكتكتب وكترون شويه، ماشي مشكل. كنجمع داكشي اللي كترون بنتي. صافي وهنايا مسحت الطبيله ديالي غادي نصايب السديدرات ديالي. والمهم نخمل الصاله وغادي نخليها البنات بحال هكا مخمله باش نمشي نخدم شغلي الاخر على خاطرو. المهم هنايا الحوايج حيتاش منين البارح راويه منين جات مع كيف جات البنات جات مريضه لي. صافي وبقات عرفتو كتكح بدات كتعطس. صافي المهم بقيت ملهيه البارح الليل كامل تقريبا معها العشيه كامله والليل كامل. هادو حوايجي باش خرجت انا في الصباح عاد كنطويهم. ايوا شفتوا البنات. ايوا المهم غادي نطوي الحويجات كاملين وغادي نديهم للماريو والبليصه ديالهم. صافي وغادي تبقى لي الصاله مجموعه لي ومستفه ومنظمه. وغادي نمشي مباشره داك الساعه نبدا نصايب في التجهيزات ديالي ديال البالكون. المهم انا عاد بديت تجهيزات، راه مازال غنزيد فيها البنات شي حويجات ان شاء الله. دابا نشارك معكم كل فيديو شنو غادي نبقى نزيد ان شاء الله. بعد ما كيتقلى لي اللحم بحال هكا صافي كيتقلى مزيان مزيان كتدخل فيه العطريه. غادي نجيب الماء يكون غليان البنات وغادي نقدر الطنجره ديالي. صافي وغادي نجيب الحمص وغادي نديرو حتى معاه. بغيت ندير حتى الحمص معاه. غندير الحمص حيت الحمص شويه كيشد لي الطياب، داكشي باش درتو حتى هو معاه في الاول. صافي وغادي نخلي الطنجره ديالي داك الساعه طيب على خاطرها. الطعام البنات منين نشرب ليه الماء سخون شوفوا كيفاش كيولي. تبارك الله كيولي غزال. وكتربحوا تصفيره يا البنات، كديروا غير تصفيره وحده ولا جوج في البرمه. صافي هنايا نتوما بعدا كنفتلوه مزيان مزيان مزيان. شوفوا كيفاش كيرجع. وغادي نرشوا بالميها بارده الماء غير ديال السباله عادي. صافي غادي نرشوا غادي ندوز نديرو باش يتفور ونخليه يتفور على خاطرو يا لالاتي مولاتي. وكنربحوا تصفيره بهذه الطريقه اللي كنديروا الماء غليان في الاول وما كياخذش الوقت نهائيا البنات. صافي وغادي نمشي دابا نكمل
غالي. هنا البنات لقيت شنو قلت، فكرت الكرمه البنات جاني باين لي بحال كبير، قلت غادي نديرو باش يطيب حيت باينه غيشد لي الوقت في الطياب. صافي درتو حتى هو مع اللحم صافي، وغادي نعاد نسد نخليه يطيب. ها نتوما شوفوا البالكون ديالي كيفاش داير. المهم اللي كانت شي حاجه زايده علينا في الدار كنحطوها تما، بعدنا ما نديرو بها كنحطوها فيه. وانا داكشي باش بغيت البنات نصايب هاد ليسباس باش كل شيء غادي يبقى عندي منظم، كل حاجه في بلاصتها. السراجم غادي نغسلهم باش نركبوهم حيت دابا اصلا صافي راه برد الحال، صافي باش كل حاجه نردها في بلاصتها البنات. وداك الرواون ما عندنا ما نديرو بهم في الدار ديالنا. والله الا نتوما انا هاد البالكون شوفوا ما فيهش زعما شي روينه كبيره، واخا هكا كان مقنطني ومطيح عليا الضيم والقنط. ايوا اللهم نصايبو باش بعدا هاد ليسباس هادي حتى حنايا نستغلوها. هكا الواحد يفطر هنايا، الواحد يجلس هنا في العشيه يتبرد، ملي تكون الشميشه الواحد يستمتع بها. المهم غادي تكون واحد ليسباس زوينه. المهم عندي افكار البنات. انا دابا هادشي اللي بديت به كيف قلت لكم، غير هادشي الاولي اللي غنديرو في الاول راني جبته، مازال غنطبق فيه بزاف ديال الحويجات ان شاء الله. كل مره غادي ندير حاجه. ايوا المهم كنشطب داك الغبره ديالو، غنشطبها هكا شويه. سيقتو داك النهار صراحه مع البيت، ولكن واخا راكم عارفين مع السرجم ديما كيبقى محلول ديال البالكون، صافي بحال كيبقى كيتغبر دغيا كتدخلوا الغبره. ايوا صافي هنا غادي نكمل الشطاب ديالي، وغادي ندوز نمسح داك الدجاجه البنات، نمسحوها هكا شويه، نمسح داك الغبره كامله كامله. النظافه يا لاله النظافه. وتعطيوني رايكم البنات كيف قلت لكم، وعطوني اي اقتراحات اخرى كاضافه، شنو نزيد شنو ندير شنو هادي، حيت راه اقتراحاتكم مهمه بالنسبه ليا وكتزيدوني الافكار. زالت المهم حبيباتي كي كتشوفوا معايا دابا راني كنصايب هنايا هاد البالكون. هاد ليسباس هادي اللي عندي هنايا بغيت نبدا بها ان شاء الله في التغييرات ديال البيت. غنبدا بها هي الاولى. المهم فرحانه بزاف راكم عارفين. ملي كنزيدو شي حاجه في الدار اولا كنبدلو شي حاجه اولا كنفرحوا بزاف. فانا والله هاد النهار الا فرحانه وعندي واحد الطاقه ايجابيه كبيره بزاف راني مشاركاها معكم حبيباتي. المهم انا نوريكم بعدا شنو شريت بالنسبه لهاد ليسباس هادي، وعاد غادي ندوز نخدمها معكم. هانتوما معايا، انا غادي نجيب نوريكم البنات. غنبدا معكم باول حاجه. خديت هنا الكازون البنات، هانتوما شوفوا خديت الكازون ياكم. غندير واحد ليسباس زوين ان شاء الله. رابيه مريضه البنات، والله الا مريضه هاد النهار كاع مشات تقرا. هيدا ماما نوريهم. خديتها البنات هاد الطبله هادي مربعه كتبان لكم ياك. هانتوما خديت هاد المربعه هادي بجوج كراسات ديالها، وخلاص اتصلت لك راني فايت لي موريهم لكم. دابا يلا نشوفوا شنو غندير بهذا الشيء في هذا السباس. يلا معايا. اول حاجه غادي نديرها غادي نطلق بعدا داك الكازون في الارض، غادي نفتحو غادي نطلقو. المهم ها نتوما كتشوفوا معايا كلشي في الفيديو. المهم غزالتي انا راني فرحانه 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 بزاف. سبحان الله انا ملي كنشري الحاجه للدار شحال كنفرح، شكون بحالي. المهم هنا غادي نطلق الكازون. راه البنات اللون ديالو خضير فاتح، راه ما باين لكمش نتوما مزيان في الفيديو حيت الضو داخل من السرجم وضارب في الكاميرا ما غاديش يبان لكم مزيان. المهم راه خضير البنات زوين اللون ديالو كيحمق كيحمق. صافي المهم هنا راني انا عاد كان موسوسه، كان مره نزيدو لتحت مره نزيدو لفوق. شوفوا كل مره شنو. صافي في التالي زيدتو وغندوز مباشره. غادي نبدا بالطيسان ديال الغرس ديالي، غادي نصايبهم. اول حاجه غادي نتقبهم وعاد غنعمرهم بالتراب وندير الغريسات اللي عطاتهم لي ماما اللي يخطيها عليا. وواحد الغريسه الالوفيرا عطاتها لي خالتي فاطمه جرد ماما. كنقول لك خالتي بهذا الفيديو شكرا بزاف. صافي غادي ندوز نتقبهم مزيان وغادي داك الساعات نعمرهم بالتراب. والله البنات الا واحد الطاقه في اختكم ابتسام ما نقول لكمش عليها. غزاله غزاله غزاله. وعرفتوا الفيديوهات الجايه ان شاء الله راه واحد لي غوسيت غنشاركهم معكم فنين فنين. عاد فكرتني فيهم ماما، عرفتوا فكرتني بزاف د الحوايج انا كنت كنعرف نديرهم ولكن ما بقيتش كنديرهم. المهم غنوريهم لكم ان شاء الله في فيديوهات بلا ما نحرق لكم المراحل. وزائد بالنسبه للبالكون كيف قلت لكم البنات انا عاد بديت فيه في التجهيز.
يعني كل مره نبقى نزيد حاجه، كل مره نضيف شي حاجه ان شاء الله. ودابا مع كيف قلت لكم راه كتوجد واحد المفاجاه بالنسبه لرابيه ان شاء الله قريبا جدا، زوينه البنات، واحد المفاجاه زوينه ان شاء الله، نتوما غادي تعجبكم وتنال اعجابكم اكيد. وانا كنحاول كيف قلت لكم نشارك معكم حتى افكار هكا بسيطه، يعني حتى من خلال انا فيديوهاتي كنبغي نشارك معكم افكار بحال هكا اللي بغات تصايب، شي حاجه في دارها وتقدر تشوف شي حاجه عندي وتعجبها ودير بحالها. هذا الشيء هذا هو الهدف ديالي. والله القسم وكنتقاسم معكم فيديوهاتي بكل حب وبكل، يعني ما نقول لكمش شحال كميه ديال الفرحه اللي عندي في قلبي ليكم، وزائد الحب اللي عندي كبير في قلبي ليكم. وانا كنحس بالحب ديالكم ليا وكنقول لكم لا يخطيكم عليا وحق الله. صافي هنا البنات درت مباشره كندير داك التراب كنفرتو شويه. المهم هاد التراب هذا راه زوين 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 بالنسبه للغرس. صافي غادي ندوز نصايبو في الطويسين ديال يد الغرس. راويه هنا فاش شافتني كنفرتو جات غتجي هي تبغي تعاوني، وبقات كتقول لي يا ماما واش هذا الحجره ماما، وهذا راه التراب وراه خاص الغرس رطب وراه بقات انا نشوف وراه زعما هي راه كتعاوني الحبيبه ديالي. والله الا نساتني هذا النهار وحق الله، ولكن صبحات البنات صبحات لي مريضه ما بغيتش نديها، راكم عارفين يعني خص القرايه خصها تكون مزيانه باش تركز وداك الشيء، ومع كتكحكح وفيها الرواح. داك الشيء باش ديتها خليتها حدايا. ايوا المهم البنات هادشي اللي كاين. صافي هنايا غادي ندوز مباشره نكمل هكا الطيسان ديال يد الغرس. غندوز مباشره نكمل الطيسان ديال يد الغرس انا وراويه، حنا كنعمروهم وغادي نسقيهم داك الساعه وندير فيهم الغريسات ديالي. والله الا كياخذ الوقت البنات، عرفتوا الطيسان ديال الغرس شحال خداو لي الوقت باش صايبتهم. ايوا خاك ما عندنا ما نديرو ماشي مشكل، ضروري قالك اللي بغى العسل يصبر القريص النحل، كاينه ولا لا؟ صافي هنايا غنكمل، راني قربت نكمل. صافي هنا دابا راني بقيت كندير داك التراب المفرشت من الفوق، وكنحاول نفرت هذاك التراب هذاك البنات. واخا ما بغاش يتفرس لي ماشي مشكل، راه غادي نتزقو بالماء غادي يتطلق ماشي مشكل. صافي وغادي نكمل بحال هكا وغادي ندير الغريسات ديالي. غادي نسقي بعدا بالماء وندير عاد الغريسات باقا غناخذ داك الغليلي ديالهم د الماء ديال الغرس اللي كيسقيو منه ان شاء الله شويه بشويه البنات، نقيطه نقيطه كي كنقول لكم دائما، نقطه نقطه يحمل الواد. شحال من حاجه البنات باغا نديرها وشحال من حاجه كنفكر نديرها، ومني كيسهل الله سيدي ربي الحبيب راه كنديرو كلشي. المهم البنات انا دابا كيف قلت لكم هنا نسقيهم هكا، وعاد غندوز ندير فيهم الغريسات ديالي. ها نتوما غندير هاد الغريسات هادو اللي عطاتني ماما الحبيبه. المهم انا راكم عارفيني مهتره الضيضه، انا كندير هذيك تما ونديرها تما وغنرجعها لداك السطل الاول. صافي هنايا ها هي الالوفيرا البنات. الالوفيرا اللي غادي نديرها في جوج طويسين د الغرس. درت وحده تما وحده غنديرها باش ان شاء الله تنجح لي، باش الا نجحت لي مزيانه الالوفيرا البنات راكم عارفين فيها بزاف الفوائد للبشره وللشعر، غزاله نبقى نصدرها نبقى نصدرها البنات غنديرها مشروع. هما الغريسات ديالي منين حطيتهم البنات شوفوا كيفاش جاو زويونين زويونين. دابا غادي نمشي نصايب الطبيله ديالي، غنجيب الطبله باش نصايبها وانتوما معايا الغزالات ديالي، وقولوا لي كيفاش جاوكم في التعليقات عندكم تنساو. هنايا البنات الكرم بعد ما كنحاديو فيه بالموس كنلقاوه صافي بدا كيطيب، صافي بحال شويه دخلوا الطياب. صافي هنا القرعه وخيزو كنديرهم البنات انا من الفوق، خيزو عندي طري دغيا كيطيب حتى هو، والقرعه حتى هي زوينه. وهاد الحبات البطاطا كنديرهم على قبل راويه. الخضر اللي ما لقيتش عنده القرعه الخضراء ولفت ما لقيتهاش عنده، هادشي اللي لقيت عنده جبته. غادي ندوز دابا نركب الطبله. المهم البنات انا كنت باغيه الطبله في المارون، ولكن واخا هكاك دائما كنميل انا للحاجه اللي كتفتح النظره، يعني البيض كيبقى شي حاجه زوينه، والسامبل انا كيعجبني السامبل، ما كيعجبنيش داك كثرت نكثر بزاف د الحوايج. كيعجبني ندير ما قله ودل وشي حاجه تكون زوينه. المهم البنات انا عاد غادي نبدا نبتكر كيفاش نركب هذه الطبله، وغادي نركبها غير بوحدي غادي نركبها باش تعرفوا اختكم مقاتله. واخا هي كتبان ماشي كتبان سهله زعما، ولكن صعيبه فاش كتجي تركبيها عاد كتحسي عاد كتعرفيها. ايوا المهم واخا هكاك المهم نركب لها رجيلات، وداك الساعه عاد غادي نشوف كي غادي نركب لها داك المربع. والمهم كنديباني راسي، اختكم كديباني راسها ديما البنات وصافي مادام ديباناج ضحكوا عليا شويه. ايوا صافي هنايا غادي هذيك ما بغاتش تركب لي وهي متكيه، قلت لها يا جي لهنا باباك وقفي وتقادي معايا وعاد هضري معايا الله يخليك. ايوا صافي هنايا دزت كندير لها داك المربع الوسطاني.
صافي والله لا انا صايبته. تبارك الله عليا وصافي. الله يعطيني الصحه. ودابا انا كنفكر فين ماشي نحطها. من بعد تفكير طويل لقيت انها خاصها تجي في الجنب، ما حيتاش في الجنب الا درتها في الوسط ما عندناش منين ندوزو. حيتاش كي كتعرفوا راه ليسباس هذه غير صغيره. صافي درتها في الجنيب. الغزالات ها هما الغريسات ديالي. كيف ما شفتوا والله الا عرفتوا داك التراب ضربت معاه تماره، ولكن واخا هكا كتجي نتيجه زوينه. وها هو الغازون البنات، هانتوما كي كتشوفوا ضرامي الصدامي ديالنا. وها الطبيله. والله الا جات هنا جليسه معتبره غادي نبقى ان شاء الله هنا ندير الكوتي، وهنايا نبقى نجلس ان شاء الله. كي جاتكم البنات عطيوني رايكم في التعليقات. وراه البنات الضو هانتوما راه الضو ضارب، راه ما كتبانش مزيان الصوره حيت الضو جاي مع الكاميرا. هنايا البنات من بعد ما درت الطعام تفويره، درت له 2 تفويرات. تفويره جوجه درت فيها شويه سكينجبير وملحته صافي. ودابا غادي نفتلو هكا ونخليه يبرد. صافي الطعيمه راه قريبه، الخضيره راه قريبه توجد. ديال الطعيمه هي تفورات. انا جيت البنات مع الشغيل قد البنات والمهم حاولت نقاد شغلي ونقاد وقتي باش كنوجد كل شيء في الوقت كيف قلت لكم الغزالات. المهم صافي حد هنايا غادي نسالي هنايا وغادي نصب دابا الخضيره. صافي هنايا الخضيره غادي نصب كل حاجه. المهم طايبه البنات. الكسكسو ديالي جاي معتبر ما نقول لكمش عليه. والبنات وراني في التالي راه منين قرب يطيب درت واحد الحبه ديال المطيشه حكيتها ضروري حكوا البنات مطيشه. راه داك اللقطه نسيت ما صورتها لكمش. صافي هنا اللحمه طابت كل شيء طايبه البنات، كل شيء على حقه وطريقه. المهم انا كنقادد القساعه ديالي وكنصايبها ونزوقها. ومن بعد ما استفت الخضيره هنايا كندير البنات الحمص وكندير شويه ديال المرقه صافي. وغادي نسقي الطعام ديالي مزيان وكيجي البنات لذيذ ومعتبر الغزالات ديالي. والمهم جربوا الطريقه ديالي وغادي تنجح معكم وغادي تعجبكم اكيد البنات. ودابا الغزالات غنمشيو نتغداو الغديوه ديالنا. حد هنا غنسالي معكم الفيديو ديال اليوم. المهم الصحه والراحه وجمعه مباركه ان شاء الله عليكم حتى نتوما. وحد هنا كي قلت لكم غنسالي معكم الفيديو ديالي. ما تبخلوش عليا بلا لايك ديالكم تعليقاتكم الغزاله، وعرفوا بلي ابتسام كتبغيكم بزاف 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 بزاف. نتلاقاو في فيديو جديد، يوم جديد، افكار جداد ونهار جديد. السلام عليكم.